السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، كنهضر مع الناس اللي في المجال، اللي في القطاع ديال المطاعم والمقاهي. الله يدير لكم الخير والله يسهل عليكم، اللي عنده شي نصيحة يعطيها لنا في les commentaires. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، بغيت نقول لل clients اللي كيشوفوا هذا الفيديو هذا، سواء من تيك توك او فيسبوك او يوتيوب، يكونوا حنا. الله يدير الخير للجميع والله يسهل على الجميع. اللي بغيت نقول انايا، الموضوع ديالي هو الناس تحترم شوية الناس، ال client اللي يكون جالس حداك شي واحد بوليداتو والزوجة ديالو ووالديه ومع وليدات صغار، ما تشعلش كاع الروح حداه. هي النصيحة الاولى. والنصيحة الثانيه، كاين شي client كيكونوا جالسين حداه الناس بوليداتها، كيبدا يهضر بالجهد وكيبدا يهضر بشي هضره ما كايناش كاع. كنهضر على القهاوي الشعبيين او ال restaurants او المطاعم الشعبيين. الله يدير الخير للجميع، وتحياتي للناس اللي كتحترم هاد الناس هادو اللي كيكونوا مع وليداتها ومع والديها. الله يدير الخير لكلشي والله يسهل على كلشي، وتحياتي للجميع وكاع الناس اللي كتقدر الناس. تحياتي نتوما هنا، الله يدير لكم الخير.